السلام عليكم أصدقائي وحلقة جديدة. إن ظننت عزيزي المشاهد أن نيران الديربي قد خمرت بصفرة الحكم فهذا كلام غير صحيح. حلقة النهاردة ما تقلش حماسة عن الديربي نفسه، هنفجر الدنيا بحلقة استثنائية وهنسلط الضوء على ما جرى في مباراة السيتي وليفربول. سقط ليفربول على أيدي السيتي وخرج من منافسات الكأس. السيتي على أرضه وفي وسط جمهوره افترس ليفربول وزاد من جراحه. ليفربول دخل دوامة لا يعرف متى سيخرج منها. أول مؤشر سلبي للليفر وإيجابي للسيتي هو التشكيلة. السيتي وبدون أي مفاجآت لعب 4-3-3، ثقة وقوة قلب وقناعة بالعناصر. أورتيجا في حراسة المرمى، لويس وأكانجي ولابورتو وأكي في خط الدفاع، دي بروين ورودري وجاندوجان في الوسط، محرز وهالاند وبالمر في خط الهجوم. استقرار رهيب في هذا الفريق، في حين أن الخصم الزائل ليفربول حيرنا وحيركم معاهم. إيه التشكيلة اللي هيبدأ بيها؟ هذه الحيرة وعدم الاستقرار وعدم الثقة في بعض العناصر هي في حد ذاتها نقطة سلبية كبيرة وبداية هزيمة. كلوب بدأ بكيلهر في حراسة المرمى، منا روماتيب وجوميز وروبرتسون في خط الدفاع، الكانتارا وبايتيتش وإليوت في خط الوسط، صلاح وكارفالو ونونيز في خط الهجوم. ظهر في هذا اللقاء إن السيتي يعرف تماما ماذا يريد، وليفربول يلهث ويركض من بعيد، حركة بلا خطورة ومحاولات كتيرة وقلة إنتاج ووصول بلا تهديد. ليفربول واقف في مناطقه ومترقب خصمه يأتي من بعيد. توتر كبير وأخطاء في التمرير بلا رقيب، والوصول إلى مرمى السيتي في غاية الصعوبة. جوارديولا لعب بأمرين مهمين: الضغط على الخصم في مناطقه وإفقاد التركيز، السيطرة على نص الملعب والهجوم السريع. ليفربول سيطر في أوقات معينة لكن بسالة ودفاع رهيب. ليفربول خرج ب7 تهديدات بس على المرمى، والسيتي ب18 تسديده. استبسال دفاعي واداء بشراسه هجوميه داخل معسكر جوارديولا. دي بروين ورودري وجاندوجان في طغيان كبير. دي بروين صاحب كلمه السر في لاعبي الفريقين، طغى وسيطر على وسط الميدان وصنع هدفات. اول هالاند في الدقيقه العاشره بعد ما انقض على الكوره واسكنها في الشباك امام جوميز، وعاد الكلافاريو النتيجه للريدز من عرضيه ارضيه من منا عكس توقعات الجميع. وصنع دي بروين اكتر من فرصه لكن ضيعها هجوم الفريق. الشوط الثاني بدأ سريعا باحراز 3 اهداف وسط اثاره كبيره لارتفاع مستوى الفريقين، وسجل محرز للسيتي الهدف الثاني، لكن صلاح حرمه الفرحه وعادل النتيجه بعد دقيقه من عرضيه ارضيه من نونيز، وسجل آكي الهدف الثالث بعد عرضية متقنة من دي بروين في عمق دفاع ليفربول. واستمرت الهجمات بين الفريقين لكن بدون تهديف، وخرج الريدز من دور ال16 بعد أداء عشوائي وعدم تنظيم في صفوف الفريق. لم يظهر صلاح في الشوط الأول بسبب فرض الرقابة اللصيقة عليه، وفي الشوط الثاني حاول استثمار سرعته لخدمة فريقه لكن بدون أي تهديد. صلاح سجل هدف وحقق إنجاز جديد، أول لاعب يسجل 3 مرات على السيتي في موسم واحد من لاعبي الفريق. ليفربول خرج النهارده من كأس الاتحاد ومركزه في الدوري السادس لأول مرة من 5 سنين. نونيز كان أسوأ لاعب لليفربول مع إنه صنع هدف محمد صلاح. نونيز ضيع في أول دقيقة في الماتش وضيع في نهاية الشوط الأول، وللأسف ضيع في الشوط الثاني انفراد تام بالمرمى. نونيز لاعب قوي لكن ينقصه التركيز والخبرة في ماتشات الديربي، والسبب في ده التسرع في إنهاء الهجمات. دفاع ليفربول ضايع من بداية الموسم والأمر خطير، مفيش ربط بين نص الملعب والهجوم، ومحمد صلاح بيلعب كتير في غير مركزه، مفيش ثبات ووضوح في رؤية وتشكيلة الفريق. الوضع خطير، ولو استمر ليفربول مش هيلعب في دوري الأبطال السنة الجاية. ليفربول لازم يعيد أوراقه ويحتوي لاعبيه، لازم يحل مشكلة نص الملعب، لازم يحل مشكلة الدفاع في أقرب وقت ممكن، وإلا هيخرج من دوري الأبطال. وننتقل لخبر عاجل: زلزلوا الكاميرون بأكملها وهو اعتزال نجمهم أندريه أونانا للعب الدولي. أندريه استبعد من تشكيلة الكاميرون في المونديال بسبب خلافه مع المدرب ورفضه لتغيير تكتيك لعبه. من وجهة رأيي الشخصي مدرب الكاميرون أخطأ، وكلنا شفنا أداء الكاميرون في البطولة، كان عليه يوظفه في مكانه. صحيح كسبوا البرازيل لكن خرج من دور المجموعات. أندريه قال على حسابه الشخصي قراره لا رجعة فيه، وإنه هيفضل يقدم الدعم والتشجيع لأفراد الفريق. ونروح لدوري أبطال آسيا
دوري أبطال آسيا لم يكتمل إلى الآن، وعلى الاتحاد الآسيوي إنه يقدم فريق للمشاركة في كأس العالم للأندية، ونظرا لعدم إمكانية إكمال البطولة لا بعد انتهاء كأس العالم للأندية، قرر الاتحاد الآسيوي مشاركة الهلال السعودي حامل لقب العام الماضي، وأيضا النادي الأهلي المصري تأهل للبطولة باعتباره ممثل أفريقيا باعتباره الوصيف بعد مشاركة الوداد البيضاوي المغربي كممثل عن البلد المضيف. ولم يتم سحب قرعة كأس العالم للأندية إلى الآن، لكن من المقرر مشاركة نادي الهلال السعودي والأهلي المصري من دور ربع النهائي. شاركونا بآرائكم في التعليقات عن أداء ليفربول ومشاركة الأهلي المصري والهلال السعودي في كأس العالم. ولو أول مرة تشوفنا منساش تحط لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.